التريد ميل لو بتلعبه غلط ممكن يخسرك عضلات. في الفيديو ده هقولك ازاي. بس قبل اي حاجه ما تنساش تصلي على النبي وتستغفر. يلا بينا. اول حاجه لازم تعرفها ان الطاقه اصلا اللي انت بتستخدمها هي عمله الاي تي بي، وعمله الاي تي بي دي بتيجي من مصادر غذائيه كتير اهمها الكرب. ولازم تعرف ان الكرب هو اسرع حاجه الجسم بيطلعها عشان ينتج طاقه، وابطأ حاجه الجسم بيطلعها عشان يطلع طاقه هي الدهون. لازم تكون عارف ان الكرب ده بيطلع مع التمارين اللي هي شدتها من المتوسطه لعاليه. طيب انت دلوقتي خدت وجبه الكارب بتاعتك ومليت مخازن الجلايكوجين عندك بالكارب وكده، خلاص رايح التمرين بتاعك. رحت يا فورم عملت تمرينه الحديد جباره مفيش زيها اتنين، ورحت جاي قلت خلاص كده انا خلصت مخازن الجلايكوجين عندي وخلصت الكارب، ما بقاليش الا الفات. اطلع على التريد ميل احرقها. بس انت في الحقيقه انت مش رايح تحرق الفات، انت رايح تحرق البروتين اللي في جسمك. ايه ده؟ مش من هنا، من هنا، مش من هنا، من هنا. ايوه يا ساتر. ازاي؟ هقول لك بسيطه. انت لما بتطلع تحرق الدهون انت مفكر انت بتحرق دهون، بس انت بتجري على التريد ميل. فلما بتجري على التريد ميل البروتين هو اللي بيتكسر. ليه؟ عشان انت بتجري على تريد ميل، مش بتمشي، بتجري، بتديله شده من المتوسطه العاليه. طب ودلوقتي الشده المتوسطه العاليه المفروض تحرق ايه وتطلع ايه؟ تطلع كارب. طب انا دلوقتي خلصت كارب في تمرينه الحديد، فالجسم هيعمل ايه؟ مش هيطلع الدهون. ليه؟ هيطلع ايه؟ بروتين. طب ليه ما طلعش الدهون؟ ببساطه جدا اقول لك حاجه، انت لما بتجري ما بتخليش الاكسجين في جسمك ياخد مجراه او ياخد كميه كبيره، فبالتالي انت عايز تعرف برضو ان الدهون ما بتتحرقش الا بوجود كميه كافيه من الاكسجين. نبيب. انت دلوقتي طالع على التريد ميل وما عندكش اكسجين كافي داخل لجسمك وعمال تجري، فبالتالي انسى بقى حوار ان انت تحرق الدهون ده. اتكلم بأدب يا ولد. اتكلم بأدب يا ولد. الجسم هياخد البروتين اللي في العضلات ويدخلها الكلى بمعدات كيميائيه مالكش ان انت تعرفها ولا انا ليا اعرفها، وينتج طاقه. دلوقتي انت بتلوس مصل. طيب الخلاصه اعمل ايه لو انا عايز اخسر دهون ومش عايز كمان اخد البروتين اللي في العضلات؟ لو عايز تتمرن تمرين حديد اللي هي المقاومه او الكارديو، او هي حتى تطلع على التريد ميل، لازم تمرينك يكون شده منخفضه والمده طويله عشان تاخد نفسك كويس وتعرف تدخل الاكسجين اللي محتاجه الدهون عشان يعمل طاقه. بس كده، سلام.